ودخل معه السجن فتيان، قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، نبئنا بتأويله إنا نراكم من المحسنين. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله واليوم الآخر كافرون، واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ذلك من فضل علينا ولكن أكثر الناس لا يشكرون. يا صاحبي السجن أرباب متفرقون خير من الله الواحد القهار، ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن الحكم إلا لله أمرا لا تعبدوه إلا إياه، ذلك الدين ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسكر خمرا، وأما الآخر فيصرف تأكل الطير من رأسه، خذ الأمر الذي فيه تستفتيان. وقال للذي ظن أنه ناج منه اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربي فلبث في السجن بضع سنين. وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلن سبع عجاف وسبع عصف ويقتل وخيابس، يا أيها الملأ أفتوني في رؤيا إن كنتم لرؤيا تعملون. قالوا واتخذوا أحلام ما نحن بتأويل أحلام العالمين. وقال الذي نجا منهما وادكر بعضهم لأن ربكم تأويل فارسلون، إن السبع يسد أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلن سبع عجاف وسبع سنبلات كل وخيابس لعلي أرجو الجنة لم يعلمون. قال تزرعون السبع سنين دابا ما حصل في اسم الله لما تأكلون ثم يأتي بعد سبع ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يكون فيها كل ما قدموا إلا في جنة تحسنون، ثم يأتي من بعد ذلك عمل فيه يغاث الناس فيه يعصرون. وقال الملك ائتوني به فلما جاء الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال نسوة لقطع أيديهن إن ربكن عليم. قال ما خطبكن إذ راودتن يوسف عن نفسه قلنا حاشي إلا ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حسن الحق راودت عن نفسي فإنه من الصادقين، ذلك ليعلم أني لم أخن بالغيب وأن الله لا يهدي الخائنين. وكأي من آية في السماوات والأرض عليهم وأنا أمر ما هو أكثر من الله ومن هو أن تأتي وغاشر من عذاب الله وتحاول وصدمتهم وهم لا يشعرون. قل هذه سبيلي يدعو إلى الله على بصيرة على الطبع سبحان الله وما المشركين وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من القرى أفلم يسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة من قبلهم ولا دعوا لهم خير التقوى حتى يستيسروا الظن وأنهم قد كذبوا جاءوا نجي من نشاء ولا يرد ما باسمع من قوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة للألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه تفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما ينظرونها ثم استوى على الشمس سخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى يدبر ما يفسر عنكم فكان على الله كل طائر بمقدمون هم الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها الزوجين اثنين يغشي النهار إن في ذلك لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من عنب وزرع ونخيل سنوان ولسنوان يسقى من ماء واحد ونفضل بعض على بعض إن في ذلك لقوم يعقلون. وإن قالوا فلم يكن مذاق نظر من في خلق جديد أولئك كفروا بربهم أولئك الأولاد فيها أولئك أصحاب النار فيها خالدون. ويستعجل بالسكة قبل الحسن ويستعجل بالسكة قبل الحسن لولا تستغفرون. وإن كانوا مقولا مذاق النظر من الفخر من أولئك كفروا بربهم أولئك فيها أولئك أصحاب النار فيها خالدون. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسن قد خلق من قبل المذاق إن ربك لذو مغفرة للعالمين إن ربك لشديد العقاب. ويقولون لله أعوذ بالله من ربي إنما أنت منذر لكل يوم هاد الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغير على ما تزداد وكل شيء عند مقدار عالم الغيب والشهادة تعالى سلام من سبق كل من جار بمسلم وسلم بمثال من نار من عقبات بين من خلف يحفظ من الله إن الله لا يغير ما يكون حتى يغير ما بأنفسهم إذا أردنا بكم سوءا فلا مرد الله ما لهم من دونه والذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشر السحابة طيفا ويسبح الرعد يحمل الملائكة من خيفته ويرسل السماء ليس من يشاء وذلك في الأول فهو جديد من حال له دعوة الحق ولأن من دون لا يستجيب من بشيء إلا كما تكفي المال يبلغ فاهم ما هو بالغ ما دعاء الكافي إلا في ضلال. ولله يسجد من في السماوات والأرض ومطرهم وظلالهم بالغدو والآصال. قل من رب السماوات والأرض لقد اتخذ من دونه أولياء لا يدرون كما نظروا قل هل يستوي الأعمى البصير أم هل تستوي الأرض والجنود
هل تستفيد لما أم جعلوا شركاء خلقوا خلق فشبه خلق مثل خلق شيء ولا بعد القهر أم من السماء ماء فسره بالمغرب فحكم اليسير ضبط الرابية مما يبنى في النار باتباعه إن البغائه إن هو تعالى كذلك يضرب الله الحق والباطل أما الزمن فهي بالكفاءة أما ما ينفع الناس فهي المكتب كذلك يضرب الله المثال للذين استجابوا لرب الحسنى والذين لم يستجيبوا لو أن ما في الدنيا جميعا ومثله معه لفظ به أولئك المسيئون حساب مأواهم جهنم وبئس المهاد.